حابة أذكركم إني فعلت ميزة شكرا لو حابين تدعموني من خلالها ماديا، لأنه هالقناة مصدر دخلنا الوحيد. ما بدي أطول عليكم كتير، يلا خلونا نشوف شو وصلنا اليوم في الطرد الغذائي. اليوم وصلني طرد غذائي منوع، وحبيت إني أشارك معكم محتويات الطرد الغذائي اللي وصلني اليوم. خلونا نشوف شو أول حاجة عنا في الطرد. ما شاء الله شكل الطرد منوع ومرتب الحمد لله. أول حاجة عنا في الطرد الغذائي هي الرز المصري الحبة القصيرة. طبعا هالرز أكتر نوع متوفر في غزة حاليا، ونستخدمه لكل الأكلات سواء مقلوبة أو طبخات أو أنواع الرز التانية. وعندنا كمان باكيت برضو من الرز المصري و3 باكيت من الرز المصري، يعني صار عندنا 3 باكيتات من الرز المصري. ونشوف شو عندنا بعد الرز. في عندي وأخيرا باكيت حليب بودرة حجم كبير، نادر لما يكون الحليب موجود في الطرود الغذائية. طبعا هاد أول باكيت، وفي عندنا كمان باكيت تاني من الحليب. طبعا باكيتين حليب بودرة حجم كبير. وبعد الحليب في عندي باكيت من العدس الأحمر، أنا بستخدمه أكتر إشي لفت العدس أو الشوربة. هالطرد منوع بالبقوليات. وبرضو في كمان باكيت من العدس نفس النوع. طبعا يعني صار عندنا باكيتين من العدس الأحمر. خلينا نشوف شو في بعد العدس. في كمان باكيت من الحمص الحب ممتاز للفلافل وطبخات تانية كتير. وفي عنا كمان باكيت تاني من الحمص الحب، يعني صار عندنا باكيتين من الحمص الحب. طبعا في انواع تانية من الحمص تصنف معلبات، لكن هالمرة في تغيير الحمص وصل على شكل البقوليات. انا برأيي هيك افضل، لانه بقدر اتحكم في الحمص او اعمل به شو ما بدي. نيجي للمعلبات. اول علبة عنا فاصوليا بالصلصة، طبعا طلعت الي قبل هيك في الطرود اللي فاتت. وفي كمان عنا علبة من حلاوة حجم كبير، اكتر اشي بنبسطوا عليه الاطفال لانه طبعا بيحشوها في السندوتشات. وسمعت كمان انه في ناس بيضيفوها على الشاي. اذا جربتوها من قبل اكتبولي في التعليقات. برضو في علبة تانية كبيرة من الحلاوة. لحتى الان الطرد حلو فيه تنويع. شكرا لكل الدول اللي بتقدم لنا الطرود الغذائية. هيك صاروا علبتين حلاوة حجم كبير. ونشوف شو في بعد الحلاوة. عنا باكيت صغير من الملح. الحمد لله عن التنويع. اتوقع الطرد مصري شكله لأن المحتويات مصرية. وبعد الملح في عندي علبتين من الفول المدمس. طبعا هالنوع زاكي كتير وأنا من عشاق الفول، في أكتر من علبة منه، تقريبا 3 علب فول. طبعا الفول من المعلبات المفضلة عندي، وجوده في الطرود الغذائية لأنه سهل وسريع، وبنعمل فطور وغدا وعشاء، ومشبع وزاكي وله طرق كتير منوعة، وأنا بحب أبدع فيه خاصة على الفطور. خلونا نكمل مع بعض باقي محتويات الطرد الغذائي ونشوف شو فيه كمان. بعد الفول بيجي عندي علبة تونة. عندي علبتين من التونة، طبعا بيختلفوا عن بعض. في كمان علبتين برضو تونة. هيك صار عندي 4 علب من التونة المعلبات، كتير في الطرود الغذائية. في كمان علبتين برضو تونة. هيك صار عندي 4 علب من التونة المعلبات، كتير في الطرود الغذائية. أنا طبعا باكلها لكن ما بفضلها في الصيف. في كتير صاروا يضيفوها للبيتزا، وفي بيحشوها في المعجنات. أنا بحبها في المعجنات، تطلع طيبة كنوع من التغيير. عندي هنا علبة فاصوليا بيضة بدون صلصة، هاي أول علبة منها، وبصراحة جربت هالنوع وعجبني كتير. طبعا المعلبات بتسهل وتوفر علينا الطبخات، سهلة وسريعة. وبرضو عندي علبة تانية من فاصوليا، صاروا علبتين. تكمل المعلبات. نرجع برضو للتونة، عندنا عدد كبير منها. هالنوع مختلف عن اللي فات، يعني علب التونة كتيرة بس منوعة مختلفة عن بعض. طبعا في ناس اللي ما بتحتاج المعلبات بتبيعها، لأنه بكون العدد عندهم بزيادة من الطرود اللي فاتت، بيستفيدوا من سعرها في حاجات تانية. أتوقع صار عنا 6 علب من التونة، بالإضافة لعلب تاني من الفول. الحمد لله، نشكر رب العالمين وندعي ربنا يزيد هالنعم علينا وما يحرمنا من هالخير. وما شاء الله عدد علب الفول كبيرة. طبعا هاد 3 طرد غذائي بشاركه معكم على القناة. بصراحة الطرود الغذائية صارت أخاف من الأول بسبب المعابر، لهيك ما بتلاقوني بنزل لكم كتير. كمان وضع النت سيء كتير، وإحنا بنعاني في أغلب الأمور الحياة، وكل شي صار تعبوا علينا أضعاف. يا رب ما تطول هالشدة ونرجع لمطرحنا ونعيش حياة كريمة. أعتقد إنه الطرد من الأونروا، بس التموين من مصر. ما شاء الله صار عنا مخزن من المعلبات، خصوصا الفول علب كتير ما شاء الله. زي ما انتو شايفين في كتير بيسألوني
في التعليقات كيف المعابر مسكرة وبتوصلكم المساعدات. طبعا أغلب المساعدات يا بتكون في المخازن عند الجمعيات قبل تسكير المعابر، يا إما بتدخل شاحنات بسيطة وقت فتح المعابر بين فترة والفترة. في كتير مساعدات ما بتوصلنا لأنها بتنباع في السوق، وطبعا كمان برضو في طرود بكون فيها علب شوكولاتة وفيها بسكوت، لكن هالنوع من الطرود نادر لما يوصلنا، الحمد لله على كل حال. طبعا يوم السعادة لما يوصلني طرد غذائي، لأنه بوفر علينا كتير أشياء كنا بدنا نشتريها، لأن الأسعار في السوق غالية كتير، والطرود بتفيدنا حتى لو فيها اشي ما بدنا اياه او بكون مكرر في الطرد، بنبيعه وبنشتري الاشي اللي بدنا اياه. كمان الناس بتحب تتابع فيديوهات طرود غذائية عشان يعرفوا ايش وصلنا، وبكون عندهم فضول عشان يشوفوا الطرد. واخيرا زيت نباتي لا غنى عنه في اغلب الوصفات، خاصة انه غالي في السوق، الحمد لله كان من نصيبنا زيت نباتي. الطرد منوع وحلو، بنشكر مصر والدول العربية اللي بتقدم لنا المساعدات، بارك الله فيهم. وهاي هي كل محتويات الطرد الغذائي اللي وصلنا اليوم. كان طرد متنوع، وبذكركم سريعا شو كان في الطرد اليوم. كان في حليب من أهم الأشياء اللي طلعت لنا، وكان في زيت نباتي وحلاوة وملح وحمص وعلب فول وتونة وعدس، وكمان ما ننسى الرز أساس طبخات. يعني الطرد أجى في الوقت المناسب. يا رب تديم النعمة علينا، يا رب تديم علينا الخير، وتكون في عون أهلنا في الشمال، فرجها عليهم وعلينا، ما ننساهم من صالح دعائنا، ويا رب ترجع حياتنا أحسن من أول، وتحفظنا يا رب يا كريم. طبعا انتم بتقدروا تساعدونا في غزة من خلال أكتر من طريقة، يا عن طريق ميزة شكرا، أو من خلال نشر القناة والفيديوهات مشاهدتها بشكل كامل. الحمد لله انه وصلنا هيك طرود. انا بتذكر اول احداث كنا نشتهي هيك طرود وهيك اكلات، عشان هيك دايما بنقول يا رب ما تحرمنا من نعمك وفضلك وكرمك علينا، وخاصة انه اهلنا بالشمال لليوم بيعانوا من نقص المواد الغذائية. يا رب تكون في عونهم وترحمهم، لكن الحمد لله صار متوفر شوية طرود غذائية، والسوق في سلع منوعة، بس طبعا الاسعار غالية، والدجاج واللحوم متوفرت الحمد لله. يعني صرنا قادرين ننوع في الطبخات شوية عن الأول، لأنه اشتهينا طعم اللحمة والدجاج بعد ما انحرمنا منه شهور طويلة. كمان كتير قبل الدجاج ما يتوفر صرنا نعمل أكلات اللي بتحتاج دجاج بدون دجاج، بتسميها أكلات كدابة زي المقلوبة والمفتول، لأنهم بيعتمدوا على الدجاج، وإحنا بنحاول نقرب الطعم للطريقة الأصلية بس بدون لحوم. والأهم من كل هذا إنه إحنا نضل بخير، ودعواتكم إلنا بالصبر والثبات. وأنا هيك بكون شاركتكم محتوى الطرد الغذائي اللي وصلني اليوم. بذكركم باللايك والاشتراك في القناة ودعمي من خلال ميزة شكرا. بارك الله فيكم، شكرا للمشاهدة، نشوفكم على خير الفيديو الجاي، وما تنسونا من خالص دعواتكم. مع السلامة.